مساء الخير، يعطيكم العافية. اليوم بدنا نحكي عن البيت باث. تمام، اللي هو كيف نعطي حمام لمريض داخل تخته. تمام، فأول شغلة بدنا نعرف شو هي أهداف وإحنا ليش بنعمل الحمام للمريض. أول شغلة remove transmit microorganism by body secretion and dead skin cell. يعني بنشيل الإفرازات الجسم من عرق، من دهون، مثلا إذا كان في بول. تمام، وبنشيل الميكروبات اللي هي عايشة على الجلد، على سطح الجسم. الشغلة الثالثة بنشيل الخلايا الميتة. يعني أهداف الحمام السريري. تمام، أول شغلة التخلص من الميكروبات والإفرازات الجسمية والخلايا الميتة. تمام، stimulate circulation to the skin، يعني تحفيز الدورة الدموية للجسم. احنا لما نتحمم، تمام، مثلا مي دافية، هذا الاشي بيساعد على تحفيز الدورة الدموية. stimulate circulation to the skin، في الجلد، في الجلد. التخلص من الروائح الكريهة. تمام، هسه بكون مثلا المتحمم مش لفترة، إذا راح تصير له ريحة عرق، راح تصير يطلع له ريحة من شعره، فهذا الاشي بيساعدنا نتخلص منه. الحمام بيساعدنا نتخلص من الروائح. ثالث شغلة تقديم مش تقديم جعل المريض في حالة استرخاء. وراحة وبشعر شعور جيد. هسه بدنا الأدوات. أدواتنا أول لازم بنجيبهم لما نحضر الأدوات، بعد ما نعرف عن نفسنا، بعد ما نحكي شغلات هيك. يعني أول شغلة إيش عنا؟ عنا اليورينال. تمام، هاي اليورينال أو البدبان. البدبان مشان يطلع ستول، يطلع فضلات. اليورينال المبولة. كلينينج جلوفز، كفوف نظيفة. 2 باث تاول، منشفتين حمام، بيجي هذول الكبار. تمام، يعني قد الجسم بيجي تقريبا. بيزن صحن. تمام، سوب صابون. هايجين سبلايز مثلا لوشن، الهمبر عشان الشراشف، عشان التول. 2 باث تاول هذول لما اتخلص منهن احطهم بالهمبر. يعني هاي شغلات مش لازم ننساها بالباثينج، لانه عدتها كثيرة واجراءاتها كثيرة، فبجوز ننسى. يعني اول شغلة بدنا يورينال، تمام، وبدنا باث تاول. الكلينيك جلوفز بكل البروسيجرات. البيزن اكيد عشان نعبي فيه مي. صابون نحمم فيه. الهمبر مشان الشراشف. عندنا نيل سيزرز، يعني مقص اظافر، مشان اذا كان المريض اظافره كثير طويلة. وجه كلوث، اللي هي تقريبا نحكي عنها الليفة، تمام، نليف فيها المريض. بيد بلانكت، بطانية.
السوار موتر درجة الحرارة فيها من 43 ل 46، 3 درجات يعني بينهم من 43 ل 46. تمام. بدنا شو اسمه ثيرموميتر. تمام. ميزان حرارة. وبدنا بيد لاين اللي هي زي الدروشي. تمام. بدنا تاول منشفة عشان ننشف فيها أول بأول، ونرسق نوت وجاون عشان نشلحه واعي، بس لازم يكون يعني لابس اشي عشان البرايفسي مثلا. تمام. شيفنج اكوبمنت، ماكينة حلاقة إذا هو لازم حلاقة. طبعا إذا بده حلاقة أو بده يبول، هذا الأشياء لازم يعملها قبل ما يبلش الحمام، يسوي له إياها. تمام. هسه مشان اليورينال أنا ليش بجيبها كمان معي احتياط؟ إذا إنه وأنا خلال الباثينج اضطر المريض إنه يروح الحمام تكون معي موجودة. بس المفروض قبل ما يبلش يكون حالق ويكون إيش؟ يكون حالق ويكون رايح الحمام. تمام. هسه أول شغلة اطلب من أحد العائلة عشان يساعدك إذا إنه المريض وافق. تمام. بتسكر الشبابيك والأبواب، وبتخلي درجة الحرارة مريحة. تمام. تعطيه البدبان واليورينال before the bath حكيناها. assess each area of the skin during the bath، يعني تقيم الجلد كامل. بتقيم الجلد كامل، بتشوف وين هو مثلا في عنده جروح، في عنده إفرازات، عنده إشي زي هيك. عنده جروح، عنده مثلا قيح طالع، عنده بد ألسر، بتشيك على جسمه كامل. تمام. مثلا تحت أباطه مش حالق، عند منطقة العانة مش حالق، هذا بنحلق له إياها، نسوي له إياها قبل الباثنج. تمام. خلصنا. هسه بترفع التخت لمستوى خصرك مشان البادي ميكانيزم. بعدين بتنزل السايد ريز اللي من جهتك وبترفع من جهة المريض. تمام. remove the top line. تمام. وبتبدلها بالباثي بلانكت. هسه ايش في على المريض؟ اقول لكم خليني في فيديو هون هو بيشرح اغلب الاشياء، واحنا خلينا نعلق عليها بس تعليق، ونقول لكم شو الاشياء المهمة. بس يعني درجة الحرارة لحد الان هي اهم اشي. درجة الحرارة مثل 43 و 46. قلنا بالهير شامبو 40.5، بالبيد باث 43 و 46. ايوه. All right. Now we're going to go ahead and put it. If you'll hold. Then place a bath blanket over him and ask him to hold the top of it. هاي الشرشف هذا ده شالته، هذا القديم، حطت محله ايش؟ الباث بلانكت الجديد. تمام. تخليه يمسك المريض في ايديه زي هيك، وتسحب هي بالاتجاه هذا هيك، تسحبه القديم، وبتسحب من وراه الجديد كمان مرة. خلينا نبلش. As you remove the top covers. هاي شالتها هيك. Now remove the patient's هسه gown or هون pajamas. لاحظوا في هون جاون عنده. If he has an IV line, an injury, or reduced mobility in one arm, begin. هسه طبعا
إذا كان في عنده اي في ست أو انجري أو مش قادر يحرك منطقة معينة من جسمه، فهذه Removal الأشياء from the لازم unaffected side first. إحنا لازم نشيلها عشان ناخد راحتنا بالشغل. Then take off the gown from the other side. Remove the IV tubing from the pump. شايفين شالت الاي في ست، تمام، شالتها عشان تقدر Take the تاخد راحتها. container off the pole and slide the container and tubing through the arm of the gown. لأنها مشبوكة في ايده، لا أنا بشيلها من ايده عشان أقدر آخذ راحتي. طبعا من شلحه هاي كمان مرة شلحته الجاون من جهتين. There we go. هسه بتفك له الاي في ست أو Then rehang the فكتها. container and adjust the flow rate as needed. Hook you back up and we'll get ready to bathe you there. All right, I'm going to get your bath. Raise the side rail and then fill the wash basin 2/3 full with warm water. Being تمام. هسه هون جابت أول شغلة اللي هي البيزن، تمام، سطل. في حرارة، في درجة، في مية دافية درجة حرارتها من 43 ل 46 درجة مئوية، تمام. sure to check its temperature. Test it. Let me know if that's a comfortable temperature for you. Also have the patient بتخلي المريض نفسه يحس إذا شافها ساخنة كثير مش ساخنة كثير، لأنه بتعرف الأجسام بين بعض بتختلف، يعني مش كل الناس تتحمل نفس الحرارة. test the water temperature to make sure he can tolerate it. Go ahead. If desired, warm the body lotion in the water. Now lower the side rail and, if allowed, remove the patient. طبعا شغلة، إذا إحنا بدنا نعمل هير شامبو كمان هير شامبو نعملها قبل ما نبلش باث، تمام، لأنه إذا وسخ المنطقة هاي استنى شوي، أنا بدي أعمل هير شامبو بالمنطقة هاي، راح مثلا ينزل عندي صابون هون، مي هون، فما بقدر أعمل هير شامبو بعد ما أخلص هذا كله نظافة، ما بصير، بخلص هاي بالأول بعدين ببلش هاي الثانية. patient's pillow and raise the head of the bed. Go ahead and relax. Going to raise your head up. Is that comfortable? Mm-hmm. Okay. Place one towel under his head and another over his chest. Forward again, just to get a towel underneath you there. There you go. How's that? All right. هسا ايش بنعمل؟ هسا جبنا له المي، خلينا يقيسها وكله تمام. شو بعمل؟ بحط باث تاول ثانية، الثانية احنا قلنا بدنا ثنتين، تمام. نحط الثانية وين؟ on the chest، هيا on the chest، هي حاططها الممرضة هون على صدره، تمام. Then immerse a washcloth in water, wring it out thoroughly, and form it into a mitt as shown. هسه هي هون عملتها طريقة الريكتانجولر، تمام، انه لفتها للليفة او للواتش كلوث هذا الشكل عشان تليفه. Peterson, I'm going to go If ahead the patient is not wearing contact lenses, and close. wash his eyes with plain water. طبعا اول شغلة هسه بنعملها نبلش باثينج، ننظف العينين والوجه والأنف، تمام. Bathing from the inner to outer canthus والأذ- and using a new والإذن. section of the cloth for each eye. هاي نتذكر من الإي كير من الإينير تو الأوتر كانفس. If needed, soak any eyelid crusts for 2 to 3 minutes before removing them. Dry around the eyes gently and thoroughly. I'm just going to go. Next, wash, rinse, and dry the patient's forehead, cheeks, nose, neck, and ears without soap. Or if he prefers, use soap to wash these areas. Ask a male patient if he wants to be shaved. I'm going to go in your ears.
وبنضيف له الأذنية كمان، الصوانة من جوا، صواني الأذن كمان من جوا. Would you like to be shaved today? No. No? No. Okay. سألته إذا بدك تحلق اليوم ولا لأ. هسا شلنا التاول عن For an unconscious patient, use a washcloth to clean the eyelids from the inner to outer canthus with plain warm water. If prescribed, instill eye drops or ointment. هذا مريض فاقد للوعي. And if the patient has no blink reflex, keep the eyes closed and covered with an eye patch or shield. Okay, let's go ahead and get your arm. Now remove the bath blanket from هسا the هو patient's right arm. المفروض تمام، هو عملت شغلة غلط. المفروض لما بننظف من الأبعد، من الأبعد عنك، من المنطقة هاي المفروض نبلش. لازم تكشف المنطقة هاي وتنظف المنطقة هاي، بعدين نيجي هيك. تمام، من الأبعد عنك، لأنه إذا أنا نظفت هون، تمام، نظفت هون أنا صح. هسا بجيب مي من هون، بجوز بعد ما أنظف من هون بدي أروح أنظف من هون، وأنا ماسك الليفة وبنقل فيها لهون، راح تنقط معي على الطريق من هون ترد ترجع توسخ لي اللي أنا نظفته. And place a towel under it and the basin under his hand. If you're going to provide nail care, let his hand soak for 3 to 5 minutes and clean under his fingernails as needed. For me and soak it there. There you go. هسا هون من ديستال تو بروكسيمال الاتجاه، ماشي من تحت لفوق. ليش؟ لأن هون الأقل نظافة تحت الإبط. احنا بنتجه من كلين تو ديرتي، من الأكثر نظافة للأقل نظافة. نعمل هيك. بس احنا ما بنضيف الإيد هسا هاي مباشرة. أول إشي بنضيف من عند الرسغ، تمام، حالة الإيد بنليف الرسغ لفوق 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 لفوق، بعدين نشبك على بعض. تمام، نظفنا المنطقة هاي، خلصناها. بعد ما نخلص بنحط ايده هاي بالسطل زي هيك، بليف له اياها ونضيف له اياها. بعدين برفعها محلها، بسحب السطل، بنشف له اياها بالتول. تمام، يعني اول شغلة بنحط التشست هون، نضيف له عينه وانفه واذنه وكل اشي. بعدين بروح على الابعد مني، المفروض هاي المنطقة اكشفها زي ما كشفت هون، وليف له من الرسغ لفوق لحد الاباط، وليف له الاباط. تمام، طبعا استروك هيك مسحة، 1 2 3 4. فهمتوا كيف المسح؟ بعدين لما نخلص المسح من الرسغ لحد الاباط، بحط له ايده في الصحن زي هيك، بنظفها وبنشفها. While the patient's hand soaks, wash and rinse his arm from the fingers to the axilla. Long, firm strokes and minimal soap and water. Then wash and rinse his hand and dry his entire arm and hand. Okay, go ahead and soak. طبعا هون بللت مي الاي في 6، هذا بللته مي. تمام، هذا بجوز لانه ماخذ ميديكيشن على موعد ما قدرت تشيله اياه. فبعد ما تخلص حمام وتبللت مي، بدك تعمله دريسنج للمنطقة هاي، وتغير له عليها عشان تضلها ناشفة بعد ما تخلص. Just gonna rinse your arm. Okay. Gonna get your hand next. لما خلصت ايده ردت رجعت على اعصابه. Alright, I'm gonna take your basin. Go ahead and leave. Go. هسه بتنشف له اياها بدراي تاول. هي طبعا هاي بتكون تحت ايده كاملة.
With the patient's arm raised and gently supported over his head, wash, rinse, and dry his axilla thoroughly. هو المفروض قلنا من عند ايده from distal to proximal، بعدين بنضيف له ايش؟ منطقة الأباط. تمام. احنا ليش قلنا من distal to proximal؟ مش انه كأباط نفسه، احنا رتبناها بالاول صح، قلنا من distal to proximal، من الرسغ لحد منطقة الأباط، يعني قصدي لفوق الايد من فوق. نظفنا الايد تمام، لانه فوق بتضلها لانها قريبة من الأباط، فبتكون حواليها في عرق، بتكون وسخ، في ميكروبات كثير، فمن الأنظف للأقل نظافة. خلصنا الإيد بنروح على الأكزيلا اللي هي تحت الأباط، بننظفها و... وننشفها. تبقى الواحدة من دول في الفرح مهيبرة. The same way. With the patient's arm raised and gently supported over his head, wash, rinse, and dry his axilla thoroughly. Do you like deodorant or powder? Deodorant. سألوا أحط لك مزيل If عرق ولا needed, بودرة. apply deodorant or powder to his underarm. All right. Then at the other side of the bed, lower the side rail, place the towel under the patient's other arm, and clean that arm, hand, and axilla the same way. نرجع نعيد بالمنطقة After الثانية. cleaning both arms, cover the patient's chest with a bath towel and fold the bath blanket down to his umbilicus. الباث تول هاي البيضة. تمام. بنحطها فوق الصدر عشان نضيف له منطقة الصدر عنده، وبننزل الباث بلانكت القديمة لحديت منطقة الحوض عشان نقدر ننظف. Then bathe his chest under the towel using long, firm strokes. ساعات نضيف له ايش؟ منطقة الصدر ومنطقة البطن استروكات طويلة ونشفت له اياها. For a female patient, take special care. Go to the legs next. To wash the lower extremities, هسا cover احنا the patient خلصنا and bathe the abdomen with a towel to cover the patient's. This water is still At this point, check the water temperature and change it if needed. Otherwise, continue by moving the bath towel to cover the patient's chest and abdomen إذا and بردت folding the معك المي ماشي بتجيب مي bath غيرها blanket سخنة. down to just above the pubic region. هسا بنصير نمسح Then له bathe the البطن. abdomen under the towel, paying close attention to the umbilicus and skin folds. Go to the legs next. To wash the lower زين extremities, بتبلش cover the patient's chest and abdomen بلش بالرجلين من تحت لفوق حديد الثاي. تمام. استروكات طويلة. with the top of the bath blanket. Then expose one leg by folding the blanket toward the midline, but keeping the perineum covered. Next, place a towel under his leg, supporting it at the knee and ankle. Now wash the patient's leg using طبعا long. بقول لما كان منطقة التشست الصدر بقول لك إذا كانت في ميل تحت الصدر عندها في ثنيات أو إنه إشي زي منطقة لازم نمسح تحت الصدر فيها، لأنه هاي بتجمع فيها البكتيريا بشكل كبير. Long, firm strokes from the ankle to the knee, and then from the knee to the thigh. يعني قال لك من الكاحل لحديت الركبة، ومن الركبة تقسمها منطقتين، يعني من الكاحل للركبة ومن الركبة للفخذ.
Okay, we'll go ahead and finish rinsing you. After rinsing the leg, dry it well. بنشف له إياها تمام. بعدين بنحط له البيزن عند الرجل نفسه، عند منطقة الأصابع، بنغسل له إياها، بنغسل له بين أصابعه وبنشفها. To continue, wash the foot and clean carefully between the toes. Clean under the toenails if needed. إذا كانت أظافر رجليه طوال بنقص له إياها. Dry the toes and feet completely, and then discard the towel in the linen bag or hamper. Now move to the opposite side of the bed, lower the side كمان rail, الجهة and الثانية wash the نعمل other هيك. leg in the same manner. نفس If the skin is الإشارة dry, apply moisturizing lotion. بعد ضغطته هسه بضل الجينيتال اريا منطقة العانة وظهره. After raising the side rail, طبعا change the bath طبعا water. التنظيف بيكون ظهره، بعدين آخر شي منطقة العانة. There we go. Fresh bath water at hand, lower the side rail and help the patient into a prone or side-lying position. بقول لك يا اما بنخليه برون بوزيشن اذا ما قدر، بنخليه سايد لاين على جنبه. Make it easier for me. Now I'd like you to help me turn your onto your right side there. Keep you warm. Okay, your arms okay? Mm-hmm. All right. بنصير ننظف له ظهره من تحت لفوق بستروكات طويلة. Place a towel lengthwise along his side or back. حط التاول And keep the patient هيك. covered by sliding the bath blanket over his shoulders or thighs to expose only the area to be bathed. Working from the neck to the buttocks, wash, rinse, and dry his back using long, firm strokes. How does that feel? That feels good. Then bathe the buttocks and rinse and dry the area. دايما You're ننظف له gonna rinse you البوتوكس off عنده here and أسفل be done in ظهره. just a minute. بعدين بننشف. طبعا واحنا لافينه هيك بنقدر نعطيه باك مساج، نحط له لوشن. طبعا بنغير كفوفنا، نحط لوشن تمام. بندفيه بين الكفوف، بعدين بنبلش نفرك من تحت لفوق بحركات دائرية. كل ما رفعنا لفوق ضغط أصابعنا، ضغط إيدينا على الجسم المريض بخف، لأنه الرقبة منطقة حساسة، إذا ضغطت عليها راح يتألم المريض. Apply body lotion or moisturizer as needed. Good? Mm-hmm. When you're finished, cover the patient with the bath blanket. خليه يرجع محله.
If the patient is able, allow him to clean the perineum himself. هسه هو إذا قادر ينظف منطقة العانة لحاله خليه ينظفها، تعطيه الأدوات هو بينظفها. إذا If ما not, قدر perform perineal care for him. The washcloth For now, would you details, help me? see performing perineal care for a male patient Your bath or هسه performing هو perineal قادر، care for هو a female قادر هيك patient. I'll let you in. نظف خلاص. For some patients, a commercial bag bath or cleansing pack may provide a quick cleanup. First, warm the cleansing pack in a microwave according to the package directions. هاي هي أهم النقاط Use a new, individual pre-moistened هاي أهم النقاط بالحمام. وآخر إشي لما نخلص يعني بتقول اللجنة إنه بنقدر نعمله بدميكن كمان، نغيره شراش فوق المرة، لأنه بجوز ينتقل عليها شوية مي، يطرطش عليها مي، وبرضه هو متحمل خليه يقعد على النظافة. تمام، يعطيكم العافية. يعني قلنا العين والوجه والرقبة والأذنين، بعدين التشست، بعدين الأبدومن، بعدين عفوا العين والوجه والرقبة، بعدين الإيدين، بعدين التشست، بعدين البطن، بعدين الرجلين، بعدين منطقة الظهر، آخر إشي منطقة العانة. ومن ديستال تو بروكسيمال، من الأقل نظافة، من الأكثر نظافة للأقل نظافة. درجة الحرارة من 43 ل 46 مئوية. نشيك عليها بميزان الحرارة، ويعطيكم العافية.